سيدي هذا اكو داعش بالبيت، سيدي اكو داعش بالبيت. سيدي دخلت البيت بس حاليا بيناتنا حارب عن انتبه دير بالك من هذا البيت. لا تعمل على هذا شو هذا جالس. خربان هذا لا تصير على هذا. ما يرجع سوي صوت. لا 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 لا، ايش لا تفتح، ايش لا تفتح يبين. خلي لا تعب. قربته. عشيبه بطلوا علي. جيب بصاد، جيب بصاد. جيب هنا، جيب اللي جاي، جيب اللي جاي. تعال افرج جسمه، افرج جسمه، افرج جسمه. ما طبقتكم لورا. والله العلاقة قوية كلش يتنفس ودقات قلبه، واحنا كلنا على هذا المنهج. ويم الله يبارك. Years after the U.S. military invasion, the country still faces profound challenges, none more dire than the threat posed by the Islamic State. The capture of Mosul in June 2014 shocked the world and became a symbol of the emerging threat of the so-called Islamic State group. There are over 1 million civilians in Mosul. ISIS is not letting them leave. It's using them as human shields. They're describing a life of torture under the Islamic State's brutal rule. The Iraqi Prime Minister has announced just moments ago the offensive to take back Mosul is now underway. ISIS recognizes that there is a big battle ahead for Mosul, Iraq's second largest city. This is the place where IS proclaimed its caliphate. Here it was born. And here, Iraqi forces say, it will die. ليس فقط أنه بيدك سلاح وتقاتل، أيضاً القتال الذهني، وما لا شيء إلا جرذان لا أكثر ولا احنا أصدقاء من البداية. يعني مفتوح بعض الأحيان يعني ننحصر احنا من أشخاص ينقذ جماعته. علاقتنا ما بها يعني اي غلط. زين صار تعال. أنا دوري قناص. القتلة أفرح يعني أنا جدا سعيد اللي أقتل يعني أشوفه قدام عيني. يعني يصير ونسة عندنا، مو تقول حرب إنما زفة عرس يعني عندنا.
داعش. ان شاء الله لين نخلص على داعش بالعراق ويرجع الامن والامان لوطننا الحبيب. طبعا الصراحة هي هاي العوائل اللي تقول عليها الموالين الداعش ما راح يعترفون بهذا الشيء. راح يطلعون وحالهم حال العوائل اللي تطلع اللي ما عندها شيء. وهذا كله صعب بالنسبة لنا. لو كانت المحافظة خالية من المدنيين لكان خلصت من زمان. داعش ما نلعب. افتح الباب. افتح الباب. جيش عراقي جيش عراقي. صح عليهم يلا عسل. صعدونا على السطح. وين ما تروحوا روحوا اخواني انتم. تعالوا على السطح. حتى المولد فوق البنزين مالتك ما متفق. اي والله. صعدوا للسطح. بنتي من والله خايفة. ما صعدونا على السطح. الصراحة يعني أنا والدي أيضا كان ضابط في الجيش العراقي في فرقة 11 لواء 44. تعرض لحادث إرهابي قريب من بيتنا. خلوا له طبعا عبوة لاصقة بسيارته. طبعا أنا كنت بكلية الهندسة. انتابني في الشعور إنه هاي المجامع الإرهابية يجب القضاء عليها لأنها ردت أخذ حق والدي والدفاع عن أرض وطني ليكمل مسيرة والدي. ساعات أبو عمارة في هذه الحياة الدنيا الفانية قد باتت معدودة. قاعدين على الجهاد. صيتك كده يشوفوك قاعدين على الجهاد اللي كان. نكون في الجنان مع النبي صلى الله عليه وسلم. والله يتقبلني وأذهب إلى الجهاد. كان أبو عمارة عندما يشاهد ما قمنا بتصويره يبتسم ويقول: هل سأشاهد الإصدار وأنا في الجنة؟ أنا كل حياتي كانت وكل أمنياتي أن أصبح لاعب كرة قدم،
بس من صارت 2014 سقطت الموصل، فأنا كل شيء بحياتي يعني نسيته وفكرت أنا دافع عن وطني وعن أهلي وعن المقدسات. يعني إذا واحد يسألني يعني اللي يقتل الطفل يعني شنو؟ اللي يقتل المرأة، اللي يقتل المدني، شيء كافر لا يعرف دين ولا يعرف الرحمة ولا قيم ولا مبادئ عندهم. والحمد لله والشكر أنا تحققت أمنيتي، قاتلت بالموصل. احمد تقدم. شوف لي مالك عبر. طيب مالك. إذا كنت اني الرجل الاول بالفريق. ايضا اخذنا المنطقه وخلصنا، بقى بس شارع واحد ماكو فتحات بالبيوت، فانجبرنا انه نطلع على الشارع. البقية كان اكو بيت بصفهم على يدهم اليمين مفتوح، فاتوا كلتهم بالبيت واخذوا عباس وياهم. وسطة وسطة. لا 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 لا. سيارة. سيارة حمود. جدد بينك. سيارة. سيارة. ورميك على السريع. ارجع سيارة. ورميك. شو وريك الله يعزك. يا زين قناص لا تواقف. دلك. الجو ما كان شمروا بالهم. افتح الباب وشمروا جوا. جيب العنوان. الفاس. دلك يعني لو كان مستهدف ملازم ولا نمار كان الحظيرة كلها انتهت. يعني هو ما يعني شلون اقول لك، مو تقول بينضابط بيناتنا كاخ، يعني اخ انه اخ كبير. الحمد لله الله وفقنا يعني. الو حياتي، هذا صباح النور حبيبتي مالك الغالية، يما كذا وحدك. يلا قومي حبيبتي قومي، عندي شغلة تكمليه. جسمك يوجعك؟ عافي شد نص ساعة تنامين؟ لا ماشي حبيبتي، أموت عليك. يلا راحتك. فوق لو جوا؟ لا جوا نتريق، سويت لكم شاي. ابو ليلى شوف صور من يمك على السريع. ابو ليلى وين؟ بعد جمال بعد امام. جد عينه. القتال يعني شلون نقول 24 ساعة هو وياك وبالقتال يعني، وهو حضيرتنا نفسية نفس المكان ويانا ونام ويانا سوا واكلنا سوا هاي، فتطورت العلاقة والعلاقة قوت كلش.
والثقة موجودة بيناتنا يعني بأي مكان احنا نريد موجودة الثقة بيناتنا واحنا ثلاثتنا. لانك سيد لانك انتظر لا تستعجل جمال اصبر شوي اصبر اظن شفت في واحد على راسه انتظر تعال شو انت من الساعه عليه ما ترمي شوف انه واحد دكت له احسن من لا يروح نشتم بالكربلاء الا نكتب يا سيدي كرر على هالضربه. جمال افتح نار يلا روح افتح نار على العماره. جيد جدا نزل راسك هسه. ويا امجد الله يرحمه ويا جمال ما نحس يعني مهمومين او ضايجين او خايفين، لا نطب بضحك ونطب بضحكه ونسه يعني دنك رحنا العباس دنك يا علي شفت المدرب ستة كتبنا اليوم من الدواعش 6 والله 6 من الدواعش. سي بس حاول سي حاول صار قطعناهم قطيع. هسه شغله معزوفه. صورت مجد؟ مرة صغير؟ بس حسين والله السمع بلا عباس دوم شوف التصوير لا يا اخي انا حبيت بورتي بيها مدلب شوف طلعت وين واحد ايه هاي ممتاز. يوم سعيد، يوم يعني صدق فرحنا به. امجد قام شال موبايله فقال ما دام فرحنا هواي خلينا نصور مقطع فيديو ذكريات هذا انه هواي. والحقيقه هو يعني مقطع فيديو حتى من شفتان ساعه ضجت يعني تعرف صاحبي وهاي. وضعيتهم كلش اذوهم الدواعش، كلش اذوهم. ولهذا انت لما نشوف هاي الحاله اكيد حالتك الانسانيه راح تكون كلش عاليه وسعاده. ارجع قلت لا تتحرك ترجع. يلا عباس لا طلع مدني هذا كل شيء. اشكي المدرسة؟ يا تعال. يلا حبيبي يلا
يلا جوا ناس يلا اول غرفه بس انت مش روح مالك علاقه بس روح هنا توقف لي. لما وصلنا للمدرسة لقينا عدد هائل من العوائل، فتوقعنا انه الدواعش موجودين بهاي المدرسة لانه لقينا بها عوائل. ماك واحد ركض من اليمين عبر على اليسار ورا البيت الابيض هذا. نقرا قدامك كتب شفت هذا ما شو اسمك انت؟ قوم. ايش قصركم هنا بهالمدرسة؟ هاي 3 ايام. ذولا اللي قاعدين منو بيهم بالدواعش؟ اذا كذبت اقول لك الحقيقه عمي؟ اي عمي والله ما بهم ولا واحد من الدواعش. ذولا اللي قاعدين جوا قاعدين جوا اخذها وياكم بكم. اسبقك سلك اذا طلع واحد بيهم. ايه واني اعرفك واحد بس جاي اسالك. اذا واقف واحد منهم طقوه حاسبه يعني انا نعرفك واحد جوا يمكن هسه نعرفه. فقول لنا بيه قبل ما تستأذن ترى موتك تموت هنا. تعرفونه والله انا ما اعرفه، والله انا اعرفهم ذول كلهم قرايبي ولد عمي واخوي. وصلنا لحد المدارس وسيطرنا على المدارس وانتهى واجبنا. روح. نداء على جهاز الاتصالات شافوا العجله المفخخه وبالمعالجه شافها فقال له انا اقدر اعالجها بس اريد عنصر حمايه وياي. أنور شنو موقف أنور؟ سيد أنور استشهد. وصلنا له بهذا الوضع. قول يا الله قول يا الله لك ليش مالي طلعت ليش؟ يا ابويا ولك اول ضاق الفصل هو نور اخويا. صارت بيها مشاكل هذا يبكي وذاك. يعني انا من الناس حاولت يعني اهدي الوضعيه، قلت لهم يا ولد يعني احنا بمعركه وداعش قبالنا يعني امتار علينا. كان اكثر واحد يعني متاذي الله يرحمه امجد، لان اقرب الناس الامجد كان. كان بالنسبة لي يعني أنا ما أقدر أوصف نوري يعني أخوي وفقدته والله ما يعني مش أقول عنه ما والله بطل أحد أبطال السرية الأولى. كنا على هذا الطريق وهنيئا له من كسب الشهادة.
كضابط واكو برقبتك المعيه مالتك اللي هم الجنود. كل واحد اكيد عنده عائله، عنده ام واب، متزوج، عنده جهال، فذولا كلهم تخليها بحساباتك، لازم يعني تخليها قدامك. عمي انا قد السابع. جمال وين؟ سيدي شفتها من هناك راحت على جهة اليمين اتجاه الفوج الثاني. وين؟ هي دير بالك زهير احتمال ترجع منا زهير. ويظل طبعا يسمع اصوات، عجله سريعه يتخيلها عجله مفخخه ويتخيلها صاروخ قاذفه وشيء من هذا القبيل. بس انا الصراحه لما انزل البيت ابتعد على العسكريه. العسكريه اللي تغيروا. أكيد صعب بالنسبة لنا، صعب من ناحية المعنوية. عندنا هواية جرحى، عندنا هواية شهداء أثناء التقدم، ننقهر عليهم. لازم تشغل عقلك وتحافظ على كل الأرواح الموجودة، أبد مهما يصير. جمال كلنا عايشين بعبر على البيت يا اخي بسرعه منا جحيتناكم صرنا غبت يا عمي بس ملابسك الله الله. مرتضى البيت خلفك مفتوح صحيح؟ رماية من عندك. الباب مالته مفتوحة، لازم واحد يمن على الفرش. قاعد يرمي. لا تكذب، هسه شفتهم بالبيت هنا عندكم. السالفة ايه اقسم بالله ما شفناهم. اوف والله لا صدقك براشد من الصبح. استعجل يلا تفضل ترى كاميرا. تعال صلاح.
مو منا. صاحب عائلة وانا صاحب فواويل؟ لا حين شافوا ما عائلة موجودين على هاي الجوة بس لا نعبر منها اذا اجت اي طلقه افرغها براسك. يعني لا تحمل المسؤول يعني صاحب عائلة واني يجي كافي خذي تمشي. اني طبعا يلا صاحب عائلة لا تحمل. داعش ايش عنده قام يقدم لنا سيارات مفخخه، طائرات مسيره ذب قنابل، اطفال مفخخين يدزونا، نساء مفخخات. اي واحد قتله اسجله عندي بدفتر او بالموبايل، فمن اصوره اجي اشوف والدتي او اخوتي يعني يفتخرون زين. تقريبا قتلت الى 45 او 43 هذا العدد. الحمد لله والشكر، احنا جاي نقدمه ان شاء الله اللي يرضي به الله. عم قعدنا صبح انا وياه رح دورنا شلون هواي، لقينا شاي شربنا، جبت انا قلاص الي ولا شربنا وكملنا هواي. حسب يعني بالايام الاخيره قال يمكن زوجتي حامل يعني كبدايه او بدايه يعني. ما يعني تسعة الا ربع 9 الا 10 هيك ما صار يعني الحادث. اشتباك وكذا بيني وبين داعش ما يقارب الاشتباك يعني ربع ساعة أقل. فأمجد وياي، فأمجد يرمي سندني يعني حماني. صوبت وقعت بالقاع. فامجد ظل كان يمي، اجي امجد ينقذني يعني شافني صوبت، بركت عليه مسافه عليه هو، بعد يجي علي صحت عليه قلت له ارجع لا تجي لان اكو رمايه باتجاهي. فتعرف صديقك يعني وقع قدامك وهاي ما قدر على نفسه، انضرب طلقه قريبه يعني بصب يعني بقلبه. يعني مو هسه متحط ايدك مثلا على قلبه ولا صدر تسمع تنفسه ودقات قلبه فيكون عندك امل يعني. من حطيته ماكو اي دق يعني لا يتنفس، فشكيت بانه هو يعني استشهد. بيوم وفاته الله يرحمه كان يوم عرسي يعني زفافي. ما اعرف شو اسوي، اني اجازتي تمنيت هناك يعني تمنيت وياهم اشوفهم يعني، لو انا موجود يعني ما اخلي هذا الشيء يصير. ثار امجد انا اخذه مو واحد ب5 دواعش.
واضرب الكلفات ما تلبس درع. واضرب الكلفات ما تلبس درع. باتر التاريخ يكتب للرجال. واسمك يظل على السواتر منطبع. ونشيل القاع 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 ونرجع اول يوم ثاني يوم هيك يعني صرت احلام وهاي. بس انا في غنى عنها يعني، بس اهلي يعني نقعد يسولفوا لي يقولوا لي يعني سولف هيك داعي ايش صيح هاي ضربه هيك هالسوالف. ما اكو حدا مثلا قاعد يمه هاي المريض ما ينام يضل قاعد. دائما اتذكره والله يعني اضوج عليه زايد وابكي عليه. ورقه منتهي بس وقعد بقى بعد هاي الامر انتهى، الامر انتهى. وانا كلنا على هذا المنهج. فكل من حد يوم يعني. When we were in Yemen in May of 2017, we were the only foreign journalists that were able to get permission to enter the country. We wanted to come in and see the consequences of 2+ years of war and airstrikes by a Saudi-led coalition. You'd have the region's wealthiest country bombing the region's poorest, and people are not seeing what's going on. We're talking thousands of civilian dead. حنت وضربت بس طلبك. The current war began when the Houthis, the rebel group from northern Yemen, took the capital in 2014. Months later, the Saudis responded with a massive air campaign. And there's a lot of blame to go around here. The Houthis have blockade shipments, they've detained and even tortured their opponents, and they've prevented human rights organizations from doing their work. But nothing has really caused as much death and destruction as the Saudi bombs. We went to the site of a funeral bombing. It had taken place late last year, and the Saudis say they mistook it for a gathering of Houthi officials. You were standing right here. أنا كنت مستقبل هنا. هنا كنت. بعدين كانوا من كثر الناس مليان، النار طارت على القاعة كلها. دخلوا الناس، أنا خرجت. دخلوا الناس، في ناس دخلوا من المسعفين من أسرتي كانوا خارج، لأنه دول ضيوف عندنا. دخلوا لداخل واستشهدوا بالضربة الثانية. لأن ما خلوهمش حتى يسعفوا، الضربة الثانية ضربت والناس داخلين يسعفوا الذي داخل. It was what's called a double tap. As people ran back inside to save lives, a second missile hit. About 150 people died there. 400 to 500 people were injured. This man says he lost 26 members of his family. The Saudis say this was a mistake, that they didn't intend to bomb a funeral. ليست غلطة ولا شيء. في ضربوا عدة عزاء. ضربوا عزاء
We were taken to other bombing sites by our Houthi minders. But the fact is, you can see the war in Yemen wherever you go. It's just not always immediately evident. We were in one supermarket in the capital, Sana'a, and it was a fairly well-stocked supermarket. It looked like a lot of supermarkets in the US. We then noticed that people were paying not with cash, but with coupons. عادوا أول شهر نستلم فيه كسايم وجميع موظفين الدولة بدأوا أخذوا الكسايم هذا ولا إحنا حتى الآن 8 أشهر من غير رواتب. We ran into people who were working and hadn't been paid in many, many months. The whole banking system had pretty much collapsed, so the cash just wasn't there. That's just a small example of how you see the war affecting people's daily lives everywhere you go. It's not just the jets you hear overhead, or the buildings that are bombed, or the airport that's demolished. It's the knock-on effects of the war on infrastructure. When we came into town, what struck me right away was the amount of garbage on the streets. The garbage workers hadn't been paid in 8 months. The rains came, washing through the garbage, bacteria carried into the water supply, people drinking bad water, and they were hit by a cholera epidemic. Cholera simply dehydrates you quickly, so that anything you ingest, any water you drink or food you eat, just completely passes through your system and you get no nutrients out of it. She's very tired because of the exhaustion from electrolyte imbalance that she has. She can't control herself now until she gets enough fluid. The World Health Organization is saying that they expect more than 700,000 cases of cholera, and that 2,100 people have died. Most of those are children. The hospital we visited, they were already beyond capacity. The nurses and doctors were suffering from a lack of medicines and equipment, and they were there working in spite of the fact that they hadn't been paid. We don't get salary. Last salary I got is on September only. If I will not work, then they will die, and maybe tomorrow I will be sick and nobody will see me because of no salary. People often ask why the Saudis are bombing Yemen. It's a question for the Saudis. They'll tell you that the Houthis are a proxy of their arch-rival, Iran. And the Houthis are getting some Iranian support and training. But the extent is unclear. And certainly they lack the firepower of the Saudis. Parts of the country have been isolated because of bomb strikes on bridges. People on the ground in Yemen are suffering. They're caught in the crossfire of this war. In Hajjah, we went to a hospital and I met a nurse there who showed me pictures she had taken a day or two before of a young boy who came in severely malnourished and died. تتأثر وتزعل عليه لأن إحنا بنقوم بالواجب ونضل نحبه وفي الأخير يتوفى علينا ما يصبرش هذا. She then was called away to go take care of a new severe malnutrition patient. A mother came in with her child. It was a little girl named Aline, a 7-month-old baby. أكيد مشكلة الحرب، ما أنا مشكلة الحرب عامل أساسي سوء التغذية، وبتزداد من بعد الحرب. ازدادت سوء التغذية الحالات. ما عاد فيش تغذية، كيف معيشتكم في البيت؟ ما فيش. There were always malnutrition cases in Yemen, but the nurse told us that the number of cases had more than doubled since the war.
And maybe an hour later, another mother came in with her daughter. Ruqayya, her name was a 5-year-old girl. Ruqayya had come from a IDP, an internally displaced persons camp that was quite a ways away up near the Saudi border, traveled several hours because the hospital up near her had been bombed. يعني عندهم مثلا في منطقة نائية ما بيش معاهم مواصلات ما بيش معاهم زلط إن نتيجة الكوارث هذه ما بيش معاهم زلط إنه تنقلهم من منطقتهم إلى المنطقة اللي موجود مكانهم لهنا يضطر إنهم يجلسوا. والله من ناحية بنفسر الحال بيصير للأسوأ. احنا بنقول في أمل إنه يصير للأحسن بس بيصير للأسوأ. الأمراض بتزيد وسوء التغذية بتزيد. مع الحروب بتشتد. لأن ما بيخففوش الضرب على اليمن. بكله بيتحول في الأطفال. And who do you blame for the war? على الحرب. والله من ناحية الشعب ومن ناحية الدولة الخارجية اللي قامت تهجم على البلاد هكذا يعني من الجانبين أدي هي بدها تضرب الضعفاء من بدها تضرب غير الضعفاء فقط لأني ما بش هجوم غير الأقوياء ما بش ضعفاء هنا فقط الفقراء والمساكين داخل اليمن. We had to leave the hospital before I knew what the fate of those 2 girls was going to be. I don't know what happened to them. What I do know is that health workers in Yemen say that every 10 minutes a child dies of preventable causes. Americans may not be aware of American involvement in the war in Yemen. But Yemenis in Sana'a and in northern Yemen certainly know where the weapons are coming from. Just a few days after we arrived, there was a huge rally in the middle of Sana'a called the Say No to American Terrorism rally. Thousands gathered to protest the arrival of President Trump in Riyadh, where he announced his intention to approve a $110 billion arms package to the Saudis. We respect the United States of America and we hold a respect in our hearts, but we came here in order to express our outrage against the United States policy. It was pretty evident that we were an American TV crew, but absolutely no hostility was directed at us. There was only a sense that our government was to blame, and ordinary Yemenis want the world to be aware of what's going on.